اكو عائلة في محافظة ميسان 1952 في قضاء الميمونة. هاي العائلة تتكون من شيخ، هو شيخ كبير على أخوته، عنده 2 ولد وعنده بنية جدا جميلة، بحيث بنات السلف كلهن يغارن من هاي البنية الجميلة. فذاك اليوم الشيخ هو وزوجته سيروا وولده راحوا يسقون، فالبنية طلعت تريد تجيب ماي من الشط يصير قبال بيتهم، فوحدة من جوارينهم اللي تكره هاي البنية الجميلة تباوع عليها، فنزلت هاي بنت الشيخ تريد تجيب الماي، من نزلت زلقت من الطوفة طاحت بالماي، ظلت تصيح ما حد لها، غرقت البنية. هاي تباوع عليها جوارينهم، ما قالت البنية غرقت، ركضت بالسلف قالت بنت الشيخ فلان اجى عليها واحد ببلم، ونهبت وراحت وياه. فأبوها سمع، اجى نزع عقاله تلثم تكدر بالبيت. أمها ظلت من تطلع يذبون عليها كلام مو زين بالسلف. فذاك اليوم مثل ما نقول قلب الأم دليل، الأم راحت على جرف الشط لقت بلم عالجرف، صعدت بالبلم شمته قالت بنت ما صعدة ببلم، فشالت غرفة مال ماي ضاقت الماي، قالت ما نهبت ولكن باقها الماي، ما نهبت ولكن باقها الماي. وقفت عالجرف شمت عطرها، بنت تحب صدق بس حبنا معدان، تحب شال الستر يخنق شعرها، مفرع كل وقت ما يستحي الماي، استحت بنت وعلي ذبت سترها، لو نهبت صدق كامسحت آثار وذن أطراف أصابعها بجدرها، تبرد ذي بمس من حاجة يعقوب، اش مالك يا بلم دحج بخبرها، ورجع ماي وجهل بالسلف طاح، كان طيحت سما وبدت بدرها، كان يطب ابوك بنص الزمار، كان يطب ابوك بنص الزمار، الطلابة تعتني هو القدرها، ما قعد كان لا بنص الدواوين، وهسه بغرفته ومكدر حدرها، يخزرني السلف من شازل الراس، العباية من السلف لث بكترها، مو لسعة جمر بس لسعة عيون، يذبها الماء درح شايش كبرها، وين القبو فاضل يخزر الماي وينشف الماي ويطلع خدرها، ما ريد الجثة بس الهدوم خيط في حل ويجيب نعذرها، بنت شناغ هرفوا بالقفا عيون، بنت الشرف ما شايف ظهرها، قطفت عالجرف هوس ام الحجول، عشت بديرته ولكن غريبة، الشرف شانوا علي ذبا مصيبة، بنت منين تعرف بالنهيبة، قبال اخوانها الضم القصيبة، ولو رتوا وشاهد تلقونه ما يشط عنها تحلفونه، ولو رتوا وشاهد تلقونه ما يشط عنها تحلفونه. للشاعر علي الصياد.